سلام طعنا بلي زخبركم تخاتلتي هورنسكوب نيوز زيناتات الساعات حيزلكم قريبا لخو قندير استاد كقدم نخباب حد ورحده يوم طفي صنحو بريزيدنت غزياو محدار تግራይ ليتنانت جنرال تادس ورده تاثيرهم كم زلو حابري تاريخ يبيلو افريكان انتليجنس ዝተባሃለ ጋዜጣ ፈረንሳይ ኣብ ኢትዮጵያ ዝርከቡ ኩሎም መራሕቲ መኻይን ዳግማይ ክስልጡንን ክግምገሙን ምዃኖም ተፈሊጡ حبرات عرب إمارات بRSF تقصيرهم أنصار البرهان نزواجو كولومبياويان عصوات وتهدرات متحلال خوينا تقلقل كم صنحت تحلقي صواو مسل همان رايت واتش بمرمرة مرقاصو إلا وغيرهم شعبيا كاب تقراينا محارن بالزلالة أب أوروميا زيمتاو مرقاقص يبلناني لهم حد جنرال إثيوبيا أمريكا أب كينيان زيغاتاتا موشو ماخل إيبولا كتهنس مخانا يقلص لهم كان زيناتات هورنسكوب نيوز كتسمع صنيحكم نايزيوم من كالوتن زرزر حزنا لنا سناي مكتال حبرات عربي مريت بRSF تقصيرهم أنصار البرهان نزواجو كولومبياويان عصوات وتهدرات متحلال خوينا تقلقل كم زنورت بمرمرة كم زرقاقصة حلق سواو مسل همان رايت واتش قليصهم إمارات عرب نتي أبوان كوينات حد السودان بجوانات كينات زخصص RSF كم تدقف كقرب صنحة خصتاتون توسخ مرتعو كم زرخبايو همان رايت واتش جالس زلهم مستر قدات وصح حورات عرب إمرايس جنا هاجرون ململا سلطنا مولا ويون ناب زخون يخون جتت وزاتنياتات وتهدرات نمحلاف نقول لاي ناب السودان كوعل أيتفكرني لهم Human Rights Watch كاب مجابيت كسا مسكرم عسران حامشن مس كولومبياويان عصوات بزتجبرك على محتت كمون أبا فيديوهات مسلتات كند بوتاتاتن عطوارن زلالي صحفات محاورة ومرخبتات بمتنتانيو نزا حدوش صاب زرقي حزلهم أبا السودان أبا منقو حيلتات سراويت RSFن سراويت السودانن نعرق زخيد زناروت رسعيبو حسرت حامشن ميازا عسران سلستن نابكو العقينات كم زمرحي فلات كاب شو جميرو لعلميتن 50 شح سبات بتعامس كم زموتن لعل 10.9 مليون سبات دما كم زتمزاولن يمن أب زحلف ورحي كونفليكت انسايتس جروب زتبحال قدات ستان دحننتن زتنتن زكتات الانتقال أب تحزي بغندو بعطوات RSF تتحيز زلام عراوي زوا السودان زخونة دارفور تساتفو كولومبياويان عصوات وتهدرات منبارو جاليت سونيريوم أب إثيوبيا سنة 24 جنبت 2018 ناقص غزاب زكايد هاجراو مرزا أب تግራይ ምስ ካልኦት ክልላት بحد مرزا كم زي كايد بورد مرزا إثيوبيا فليتوم أب محرا ካብ ዝርከሚትን 38 ክልላት مرزا ድማ ኣብቶም 8 ከም زي كايد بورد ገሊጽሎ እቲ بورد ب18 جنبت 2018 ناقص غዝ ስራሕቲ ቅድመ مرزا ድምጽ ዝወሃወሉ መዓልቲ ነመልኪቱ ኣብ ዝሃው መግለጺ أب كلل تقرأي نمحران بطلالة أب 46 كللات مرزا كم زي كايد قليص اللوم أكابيت تبورد ميلات ورك هايلو أب كلل تقرأي ب 38 نعطاتات مرزا أب كلل محراد ما أب 8 نعطاتات مرزا كم زي كايد قليص الله دبوبن معرابن غوندر أمباسلن أب دقا داموت زركو نعطاتات دمس مرزا زي وهاولون كبابتات كلل محرا كم زخونون إلا وغيرا ويزرو ميلات ورك أتوم مهاب دمس زي كايد اللوم 8 كللات مرزا أب مساخم زمرصو كوان تتزاربت معاز زبلجن بنتصور راي جلستن شدشت ودوات بوليتيكا كاب شوعي هاجراو مرزا كاب وددر وزا كم زخونن 40 كلتن ودوات دمس مرزتن مركاب كم زنحان حنت زاربا كابتوم أب زمرزا زي ودادرو سلسته ودوات أب تግራይ زنقساسو ودوات بوليتيكا ديمقراسياو سمرت تግራይ سمرت كانچ حقن تنساي 70 درتان كم زخونون ገሊጻላ أجانس فرانس برس أب قدام مرزا إثيوبيا أب زحلف أب زوصو صبصاب أب إثيوبيا قدمو صيتو زتفلت مرزا كايدو لو بمال وقيس منباري ذكر أب إثيوبيا زركو كلهم مراحت مخاين داغماي كسلطنن كجمجمم مخانوم تفلتوم منستر مغعزيان لوجيستكسن حدغا ترافيك نمكلخال مراحت مخاين بزمناو سرعات داغماي كجمجمم مخانوم مفليتو أت منستر كم زغلصو كلهم أبزوان أب أغلغلص دلو مرحت مخاين بقعاتهم نمرغاص داغماي كسلطنن داغماي كغمغمون نمرغاص كل مدايو مدلاو تزازيمو كم زلو أفليتو إذا حدش سرعات زي خمت بحلاو سرعات مولو بمولو أب تكنولوجيز تدرخو خوينو مسرح غمغام دما كاب متتتاو دك سبات نصايلوم
መራሕቲ መኻይን ቅድመ ተፈተና ሙሳዶም ቅድመ ስልጠና ከወስዱ ምዃኖም ካብ ፈለማ ምዝገባ ክሳብ ስልጠና ምምዛንን ምስክር ወረቐትን ብዘመናዊ ስርዓት ክመሓደር ምዃኑ እቲ ቤት ዕዮ ገሊጹ እቲ ቤት ዕዮ ነዚ ስራሕ ንምፍጻም ምስ SDS Safety and Driving Skills PLC ውዕል ከም ዝተፈረመ እውን ኣፍሊጡ ኩሎም መራሕቲ መኻይን ነቲ ሓድሽ ገምጋም ብቕዓት ክወስዱን መሰረት ዝተቐመጠ መዐቀኒ ብቕዓቶም ምስ ኣረጋገፁ ጥራይ ክዝውሩን ዝጠልብ ዘመናዊ ስርዓት ምቁጻር ከም ዝትግበር እውን ኣፍሊጡ ኣሎ እቲ ሚኒስትር ኩሎም መራሕቲ መኻይን በዚ መስርሕ ክሓልፉ ትፅቢት ዝግበር እኳ እንተኾነ ብፍላይ ኣብ ፈላማይ ዙርያ ኣብ መራሕቲ ንግዳዊ ተሽከርከርቲ ኣብ ቀረባ እዋን ክጅምር ስለ ዝኾነ ንመስርሕ ምዝገባ ስልጠናን ገምጋምን ድልው ክኾኑ ጸዊዕሎም ኣሜሪካ ኣብ ኬንያን ዜጋታታ መወሸቢ ማእኸል ኢቦላ ክተሃንጽ ምዃና ይግለጸሎም መምሕዳር ትራምፕ ኣብ ዲሞክራሲያዊ ሪፐብሊክ ኮንጎን ኡጋንዳን ዝተራእየ ለበዳ ኢቦላ ስዒቡ ኣብ ኬንያን ኮሮና ቫይረስ ዝተቓልዑ ወይ ዝተለኽፉ ኣሜሪካውያን ዜጋታት ንምውሻብ ዝሕግዝ መሳለጥያ ክትሃንጽ መደብ ከም ዘለዋ ዎል ስትሪት ጆርናል ሓቢሩሎም ኣገልግሎት ህዝባዊ ጥዕና ኣሜሪካ ነቲ መሳለጥያ ንምቋም ሲቪላውያን ሰበስልጣን ዝሓቆፈ ጉጅለ ናብቲ ቦታ ከዋፍር ጻውዒት ዝገበረ ኮይኑ ይኹን እምበር ወሃቢ ቃል ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ኬንያ ነቲ መሳለጥያ ዝምልከት ሓበሬታ ይምርምሩ ከም ዘለዉ ተገሊጹሎም እቲ መሳለጥያ ንምህናፅ ዝተወጠነ ውጥን ውድብ ጥዕና ዓለም ኣብዚ እዋን ዝረአ ዘሎ ለበዳ ቡንዲቢግዮ ዝበሃል ሕማም ኢቦላ ኣህጉራዊ ስኽፍታት ዘለዎ ህፁፅ ኩነታት ጥዕና ህዝቢ ምዃኑ ድሕሪ ምዋጅ እዩ ውድብ ጥዕና ዓለም ካብ ኣህጉራዊ መዕርፎ ነፈርቲ ኬንያ ጆሞ ኬንያታ ናብ ዝተጎዱ ከባብታት ንምጉዓዝ 4.7 ቶን ናውቲ ሕክምናን ህፁፅ ሓገዝን የዳሉ ከም ዘለዉ እውን ተሓቢሩ ኣሎ እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ማእኸላት ምቁፅጻርን ምክልኻልን ሕማማት ኣሜሪካ ኣብ መተው ነጥብታት ዝካየድ ምርመራ ኢቦላ ዝድግፉ ሰራሕተኛታት ህፁፅ ግዘ ኮፍሪ ፀዊዕ እኳ እንተነበረ ኣብ ኣሜሪካ ብኢቦላ ዝተለኸፉ ሰባት ከም ዘየለውን ንሓፈሻዊ ህዝቢ ዘስዕቦ ሓደጋ ትሑት ምዃኑን ገሊጹሎም መናእሰይ ትግራይ እናገፈፍካ ናብ ማእኸል ታዕሊም ንምእታው ዝግበር ዘሎ ጻዕሪ ደው ንምባል መንግስቲ ኢትዮጵያ ሕጋዊ ስጉምቲ ክወስድ ጻውዒት ቀሪቡ ውድብ ሹም ተንቤን ኣብ ዝሃቦ ወግዓዊ መግለፂ መናእሰይ ትግራይ ብግዴታ ናብ ወተሃደራዊ ታዕሊም ምእታዎም ብትሪ ኾኒኑ መናእሰይ ካብ ስራሕ ቤት ትምህርቶም ሃይማኖታዊ ትካላትን ብሓይሊ ይግፈፉ ከም ዘለዎ ዝገለጸት ውድብ እተግባር መሰረታዊ ሰብኣዊ መሰላት ክብሪ ዜጋታትን ዝግህዝ ጨካን ተግባር መናእሰይ ድማ ናብ ኩትር ፍራሕን ስደትን ዘቃልዕ ክብል ገሊጽዎ መናእሰይ ብስም ህዝብን ቃልስን ጎስጓስ ይግበረሎ ክብል እቲ ውድብ ከሲሱ እዚ ድማ ውሕዳት ጉጅለታት ንምጥቃም ህዝቢ ናብ ዘየድሊ ኩናት ንምእታው ዝግበር ውዲት ኢልዎሎም التكبارن حزب تግራይን ቀጻል ወለዶን ከቢድ ማሕበራዊ ስቃይን ስናውምራዊ ስምባደን የብጽሕ ከም ዘሎን ንሰላምን ምርጋን ህዝብ ዝምቹ ከም ዘይኾነን ተወሳኺ ስቃይ ጥራሕ ከም ዘስዕብን ኣብቲ መግለጽ ፍሊጡ እቲ ውድብ ኣብ ዘቕረቦ ነቐፌታዊ ጻውዒት ህወሓት ነዝሕፍር ተግባር ብቕልጡፍ ደው ከብሎ ጸዊዑ መንግስቲ ኢትዮጵያ ነቲ ጉዳይ ቃል ወሂቡ ጉቡእ ሕጋዊ ስጉምቲ ክወስድ ድማ ኣተሓሳሲቡ ብተወሳኺ ማሕበረሰብ ዓለም ትካላት ሰብኣዊ መሰላት ሃይማኖታዊ ትካላት ሲቪካዊ ማሕበራትን ነዚ ተግባር ብግልጽ ክኾንኑን ጸቕጢ ክገብሩን እቲ ውድብ ጸዊዕሎም ሻዕብያ ካብ ትግራይን ኣምሓራን ብዘለለ ኣብ ኦሮምያ ዘይምእታው መረጋገጽ የብልናን ኢሎም ሓደ ጀነራል ኢትዮጵያ መዋቅር ብልጽግና ዝበስበሰ መእከብ ትዕቢተኛታት እንትኸውን ዕጡቕ ፋኖ ግን መሓውር ስለዮ ውሽጢ ሰራዊት ምክልኻል ኢትዮጵያ ዘርግሕ ዘሎ ምዃኑ ዘመላኽት ኢሎም ፍሉጥ ጀነራል ከማል ገልጹ ኣብ ልዕሊ ጀነራል ኣስናቃይ ተነው ብፋኖ ዝተወሰደ ስጉምቲ ፋኖ መሓውር ስለዮ ናብ መከላኸሊ ኢትዮጵያ ሰርሲሩ ዝኣተወ ምዃኑ የመላኽት ድማ ኢሎም ከምዚ ዓይነት ወተሃደራዊ ስርሒታት ዝፍጸሙ ኣብ ውሽጢ ሰራዊት ጭቡጥ ዝኾነ ሓበሬታ ድሕንነት እንተሒዝኻ ጥራሕ እዩ ድማ ኢሎም حزي كاب ولك سب حالفو بمنجست بركي أمونجو وحاتن إيرتران قلص زخونة تمرز زفت حزي كاب ولك سب حالفو بمنجست بركي أمونجو وحاتن إيرتران قلص زخونة تمرز تفترة مخانو زريو نجارات اللوزولو جنرال كمال قلشو بلسقناقن مسز بورا مقام عرق يتساينو بمبال وغيسهم أب سودان استخايد مدرخ الصمدو ريخا أب مبرق أفريكا تمرتي عب كمزولو بمحبار شعبيا كاب تقرأ حالفو أب أوروميا كمزيعاتو من مرقاقص يلن إلهم سبمز بلصقنا مخرن وغسان كما صواريم زفرح ودحر مبال كل نجر بحيل عفين كامخادنا وود كتنبر مفتحية متسن إلهم متحوار سمينا غليل خاكر زي قبا مسكف تقباري ودحر مبال قروابت هاقرات سوماليان جبوتن
بإثيوبيا حقوسات يكونن جبسن إيرتران بقلصي أنصار إثيوبيا وديت أب مفحص كم زلواون أتنكم جنرال كمال قلتشو قدم كم سراويت حيزوم أب إيرترا زنورا أونك تسنبيرهم دحرمتنا أبي حمدنا بمزنة دحرممصون سلام أوقال سبزلنا بإثيوبيا متاومي فلت حلف بيرو صتا كلل أوروميا خوينهم بمنقص بلصقنا تمازيزوم زنورو جنرال كمال قلتشو عرسم كاو حلفنتهم زورد خوينهم نمنقصيت انكرو غساتات بمقواري فلتو كم صبصاب إيتيو نيوس نخباب حادور حدا يوم طفيت صنحة بريزيدنت جزياو محدار تقراي ليتنانت جنرال تادس وردة تأثيرهم كم زلو حبري تاريخي بيلو أفريكان إنتليجنس حيز وزوصة حبري تام جنرال تادس وردة تعاقيتهم كم زلو أفريكان إنتليجنس زتبها لقازيتا فرنساي تبسي بلوم نخباب حادور حدا يوم طفيت زنبرا ليتنانت جنرال تادس وردة تعاقيتهم كم زلو يو اتقازيتا قليس زلوم دبرتسيون قبر ميكائيل زمرحو هوحات بعلوة منقستري ليتنانت جنرال تادسة زمرحو وقزياو محدار تقراي دحر مكوصارو حانت معالت مجلس زهاو بريزيدنت تادسة بدحريقن هالواتهم طفي صنحيو جنرال تادسة خعقتو زتدليلو مخنيات يبيل أفريكان إنتليجنس وزحات مشترات هوحات سلازفولتو جنرال صارقان نابزتايشو بيت مخر كيحوسو مس منقست فيدرال كيراخون علمو مخانو صوصي حابري تاريخي بيلو هورنسكوب نيوز كتكتاتل صنيحكم زيناتات زعلت سمعكم بموصل نيرم أبغى كساب نراخب سلام